الحشوش. ولد الفنان أحمد الحشوش في دمشق عام 1971، عضو رابطة الفنانين التشكيليين، حريص على تطوير أدواته الفنية وصولاً إلى خبرات تمكنه من إنجاز مشاريعه كما يطمح ويحلم، مزاوجاً عبر مسيرته الفنية ما بين النص الشعري وأدوات الحفر على الخشب وألوان الأكريليك والباستيل وروائح اللون، فكل منها يؤدي وظيفة فنية خاصة تسير مع آفاق الحياة على سطح العمل بتوازن حسي وعاطفي وإنساني يسند الروح ويطرد الخراب والانكسار. أقام العديد من المعارض الفنية في محافظة الكرك والمدن الثقافية في المملكة، يصور في لوحاته دائما معاناة الإنسان وصراعه المستمر من أجل حياة أفضل، وفي تجربته نزوع دائم إلى الحرية المطلقة والأمل، مستخدما جميع الوسائل والخامات في الطبيعة لتحقيق ذلك.